حبيبات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم متتبعي خديجه. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله رجعت لكم بواحد الحلوه اللي سهله بسيطه كتصلح للمناسبات، اقتصاديه كما معودكم دائما، ويعني بدون فرن، ويعني فيها شكيلات اللي فريمون زوينين. يعني ما حسبش بزاف شحال تشكيلات، المهم غتلقاوها في الفيديو، يمكن 6 5 سا ديبون. المهم ما نطولش عليكم بزاف، ندوزو المقادير. بالنسبه للمقادير عندي اللوز كاوكاو اللي انا حمرته في الفران، درته في الطاوه تاع الفران وحمرته. عندي بسكوي، يعني بسكوي داك هيرنيس او اي بسكوي نتوما عندكم، او ماريا، او اي بسكوي من الاحسن يكون بسكوي بحال هكا. عندي في التزيين لوز كونكاسي، يعني لوز كونكاسي او كاوكاو كونكاسي. بالنسبه للوز كونكاسي او كاوكاو كونكاسي الا بغيتو، يعني انا شريته واجد، اما الا بغيتو نتوما تقادوه في الدار كتاخدوا انوريكم هاد طحانه تاع طماطيشه، وكديروا اللوز ولا كاوكاو وكتطحنوه بحال هكا، كدوزو بحال هكا وكيعطيكم هاد الشكل. بالنسبه للمكون الاخير اشنو هو؟ وهو نيسلي بحال هكا. نيسلي انا اللي قديته، كلكم ديروا نيسلي عادي او نيسلي كراميل. انا اللي قديت هاد نيسلي، ان شاء الله غنخلي لكم لا فهمني ان شاء الله غندير لكم لا فيديو ديالو ان شاء الله عما قريب. دابا اشنو غندير؟ هذا غير الديكوراسيون، غير التزيين هذا فقط. دابا غناخد هاد الكاوكاو اللي انا قلت لكم حمرته، غناخدو غنقيه مزيان من هاد القشره ديالو بحال هكا، وغنطحنو هو وهاد البسكوي تاعي بحال هكا. غندير البسكوي وهو بهاد البسكوي غنطحنو، وندوزو ان شاء الله للدوزيام بارتي. من بعد ما طحنت البسكوي ديالي والكاوكاو او القهقه كلش نكيولو، ما كنطحنوش مزيان حتى كتخرج منه الزيت. هانتوما ممكن اني نشكلو. بسم الله. ناخذ نيسلي حتى يتجمع ليا به. بحال هكا ونخلط هاد كلهم مزيان بحال هكا حتى نحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون متماسكه. نسيت ما قلت لكمش، ونسيت ما حطيتش في المقادير الكوك. عاد غنكمل الخلط تاع هاد المكون. هانتوما البنات من بعد ما جمعت لياش غير بنيسلي حتى زدت هاد مربى تاع المشماش. دابا ان شاء الله غندوزو لاول شكل. ناخدو بحال هكا، ناخد واحد البلاطو نحط فيه هاد الاشكال غير صغار بحال هكا، اشكال يعني كويرات عفوا صغيره. غنكمل بنفس الطريقه وبنفس الحجم، لان الكويرات البنات ما خصهمش يكونوا شي كويرات اللي مزيانه، والتكاكو ما خصناش نطحنوه مزيان انا نتوما كتشوفوا كيطلق ديك الزيت تاعو. غندي هاد الكميه باذن الله ان شاء الله غتخرج لنا 50 حبه، يعني من كل حبه 10 بحال هكا.
باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف غنكمل ونتلاقى معكم ان شاء الله. من بعد البنات ما كورت قبيله بغيت نقول لكم من كل شكل 10 الكويرات، ونقول لكم من كل كويره 10. انا تقلبت وصافي. دابا ان شاء الله غنوريكم هاد غنوريكم هاد الشكل كي كنجي ليه. غناخذ واحد بحال هكا، كندير له حربول كما كتشوفوا، وكندير ليه بحال هكا من الوسط، كنضغط عليه من الوسط. كنتمنى تكونوا كتشوفوا مزيان. بحال هكا نتوما كتشوفوا. البنات ها هي من بعد ما كورت هاد الكورات قبيله بغيت نقول لكم من كل شكل 10، يعني 10 تاع الكويرات او من كل شكل غنخرج 10 باش تعطيني 50 حبه، يعني في المجموع كامل 50 حبه، ولا ان شاء الله باذن الله تعطيني اكثر. دابا غندوزو لهاد الشكل هذا باش نذوقو بحال كتيجي بحال التمره الا درتيها من الا بغيتي تعمرها من الوسط دابا غناخذ بسم الله، ناخذ يعني عاديه بحال هكا كما كتشوفوا. ناخذوا هاد ونديرو بحال هكا ونقادوها من هنايا. الشكل تاعها كيجي بحال ها هي هادي شنو كيقولوا ليها الغرفه ولا ما عرفتش اللي كيقولوا ليها، هادي اللي سميتها نسيت السميه المهم هادي ما عليناش بحال هكا نتوما ونعمروا الوسط. واحد الشكل اخر غنديروا لكم بلا يعني الا شفتوه يعني كيصحابكم انا في شي مول ولا شي حاجه غندير لكم حتى هو على شكل حريبلات. غناخذ بسم الله، انا دابا كندوب الشوكولاط في باماغي، ناخذ حريبل بحال هكا حربول، هذا غلطو شويه بحال هكا، ونحطو ان شاء الله حتى تذوب لي الشوكولاط تاعي. عاد غادي نوريكم كيفاش هادي درتها شويه. غنكمل كاع هاد الاشكال ونرجع لكم ان شاء الله بما تذوب الشوكولاته ونشوفوا التزيين باذن الله. بالنسبه للشكل اللي قلت لكم حريبلات غناخذوا هاد الورق، هاد الورق اللي كنديروا فيه الجينواز كيكه، يعني تصيفطوا فيه وبغيتو ترميوه ولا شي حاجه، هو باش غنديروا الشكل اللي قلت لكم. يعني اي واحد غيشوفكم الا بغى يقول انكم درتوه في شي مول. بسم الله غنقطع، غنجي لهنا باش يبان بحال هكا. هذه ما غاديش نستعملها، وغادي نقطع بهذا الشكل بحال هكا نين شويه. غنوريكم كي غندير. اول حاجه غناخذ الشوكولاته، غندير واحد بحال هكا على شكل دواره. خص الشوكولاته خص الشوكولاط ما تمالي اليوم مقلوبه. خص الشوكولاط ديالي ندير شويه الزيت. غنضيف هاد الجوانب هادو بحال هكا. غناخذ الحربول تاعي اللي درتو، ناخذو غير صغيور بحال هكا.
غادي نحطو هنا. من بعد غندير الشوكولات ديالي بحال هكا. هانتوما نطلعوا هاد الاطراف هنايا، ناخذ هذا ونديرلو بحال هكا، نسدو من هنايا، شفتوا كيجيني في هذا الشكل، ونسدو وندخلو للفريغو. غندخلو انا للفريغو ان شاء الله، وغنكمل كاع البقيه بحال هكا وندخلو للفريغو. بالنسبه للشكل الاول غناخذ هاد الكويره، غنحيد هاد البلاطو، غندير في الشوكولات، ناخذ الفرشة ونحط بحال هكا. بحال هكا غادي نديرو كاملين بهاد الطريقه. 10 غندير لهم بطر. انا ما بغيتش نديرهم دابا في الشعريات الشوكولاته او الفيرميسي، لان الشكلاط البنات عندي يعني شويه سخون هكاك، علاش الا درتو دابا غادي يذوب ليا ديك الفيرميسي ديالي وما يجيش بحال يعني بحال مشعر، بحال كتكون بحال مشعر بحال مشاكك ولا شي حاجه بحال هكا. نكمل بحال هاد بنفس الطريقه. دابا عاد غندوز نحيد هاد الكاسرون كما كتشوفوا. غناخذ الاولى بسم الله، ندوزها كما كتشوفوا بحال هكا. ناخذ كويرطات بسم الله، وغادي نديرها بشويه الشكلاط باش تلصق ليا، وغادا نحطها بهذا الشكل. هذا هو الشكل الاول. 10 من الكويرات غندير لهم بنفس هذا الشكل. دابا باذن الله غندوزو للشكل الثاني، طريقه تزيين الشكل الثاني. بالنسبه للحلوى اللي تكون في الكاغيط، تسميت نسيت تنفكرها ها نتوما هي كي تجي، شفتوا الشكل تاعها. نتوما يعني تكون اختار بغيتو ديروها هكا ديروه كاع ما باتك. ها نتوما كيجي الشكل تاعها شكل راقي وزوين. و بحال دابا عطاتني ماما واحد الفكره، شدت الكويرطات، هاد الكويرطات المدورين هادو، ودرت لهم بحال هكا ياك هكا ما باش تهضر، بدات لهم درت لهم بحال هكا وتحطي فيها الحلوى تاعك. يمكن لك قالت لك غنديروا الشكلاط الوسط باش تلصق لينا، انا ما باش تهضر. المهم انا داكشي اللي غادي نقول لكم، هي اللي عطاتني هاد الفكره ديال هاد الورق هذا. كيجي شكل يعني راقي جدا. غنكملوا التشكيله الاخرى. انتما الشكل الثاني هو انك كديري حفره في الوسط وغندوزها في الشكلاط، من بعد تنكمل وغندوزها في الشكلاط، وعاد غنديروا اما اللوز كونكاسي كيما غنقول لكم. انا درت اللوز كونكاسي، نتوما يمكن تستعملوا كاوكاو كونكاسي، يعني كيبقى الاختيار تاعكم. وحتى انا هنا في هذه العجينه فاش استعملت كاوكاو، نتوما يمكن تستعملوا اللوز، يعني الاختيار تاعكم واللي متوفر. غادي دابا نقوم ان شاء الله باش
ندير هادي. بغيت نعطيكم واحد النصيحه. الشوكولاته كنعرفوا الصيف هذا والشوكولاته غير يذوب، ممكن انكم تزيدوا مع الشوكولاته الجليكوز. هذه هي النوع اللي انا كنستعمل كما كتشوفوا. هو انا غنحلو لكم خليت فيه الشكلاط كما كتشوفوا كيخلي سميتو انه ما يذوبش الشكلاط دغيا ويبقى يعني شاد في راسو. المهم هذه واحد يعني معلومه صغيره تقدروا تكونوا عارفينها، واللي ما عرفاش اضيف الى معلوماتي. دابا ان شاء الله غادي ندوز باش نزوق هاد الحلوه. غادي ندير هذه في الشوكولاط. غناخذ من هاد الحفره تاعتها وغادي ندور بحال هكا كما كتشوفوا. هانتوما غنحط هنا عفوا راني مقلوبه قلت لكم سمحوا لي. غادي ناخذ لوز كونكاسي وغادي ندور هاد بحال هكا وغادي بصحيتيا بحال هكا. يعني الا درت من هنايا غادي نحطها هنا بهذا الشكل. غنكمل هذه الكميه كلها ونتلاقاو لتزيين الحلوه الثالثه. غنزوق هاد الحلوه تاعي. غناخذ انا هاد الكونفيتور، غناخذ اما بملقه صغيره هانتوما كما كتشوفوا، نعمروا هاد الحفره اللي درنا بهذا الشكل. بحال هكا يعني حلويات بسيطه يعني منظر راقي. صافي كما كتشوفوا. دابا غندخلها للثلاجه حتى تبرد وغنوريكم غندوزو للشكل المواجه. دابا غنمروا هذا اللي بحال الباطو ولا شي حاجه بحال هكا. غنديروا غير هاد الجناب هانتوما كما كتشوفوا، غير هاد الجناب بوحديتهم. من بعد غادي ناخذ هاد الثانيه حتى هي وندير لها غير جناب. نحاولوا لان غنتعذبوا الا بغينا نعمروا الوسط. انا نخوي بالشوكولاط شويه يكون شويه العذاب. اللهم من الاول هادي بحال الا ما وصلاتش غنعمروا انايا من الوسط. غتشوفوا باش غنعمروا اما بالشوكولاط الابيض اما بالكوك. المهم بالنسبه البنات واحد الفكره عاوتاني البنات كنهضر يعني مرتاحه يعني على الطبيعه تاعتي. هانتوما كتشوفوا شديت هذا السيركل هذا على شكل قليب، داك اللي كنطبعوا به الحلوه، درتو في واحد البلاستيكه ودرتو بالمدلك وشدو صافي وقطعت هذا شكل قليب. درتو في الشكلاط كحل ودرت له اللوز كونكاسي كما كتشوفوا. يمكن باقي غنزيد عليه واحد الخطيطه الشوكولاط البيض لان درت بزاف د الحوايج الشوكولاط البيض ما بغيتش نغمق البلاطو تاعي هكاك. علاش غنزيد
الشوكولاته ابيض. هذا القريب قلت لكم شديته ودهنته بحال هكا بالشوكولات. غنمسح يديا. غناخذ هاد اللوز كونكاسي وغنديرو بحال هكا. البنات راه كاينه واحد البنيه صغيره طي كتخدم معنا الحلوه. شوفوا كي درت لنا الدنيا راه كاع هانتوما كتشوفوا. غنكملها وغندوب الشوكولاته الابيض باش ندير لكم يمكن اخر شكل ولا الشكل ما قبل الاخراني، ما عرفتش على حسب. البنات رجعت لكم. هاد العجينه اللي بقات ليا شفتوها. غنخرج منها جوج اشكال، واخا يعني اشكال اللي غتكون الشكل الاول وهو عنده برنامج تراجم. غنخرج منها الشميعه. طريقه الشميعه كاين اللي كيديرها بديك تاع شيرلي بحال هكا. نتوما كديروا ليها بهذا الشكل هذا، كتحربلوها ياكو، وكندير ليها من هنا لان ما شطليش بزاف عاود العجينه هكاك. علاش قلت اللهم ندير شي حاجه يعني اشكال اللي راقين بزاف. هانتوما هاهي شفتوها. غنكمل هاد شويه كيك العجينه اللي شاط، يعني على الاقل ديري 10 ولا شي حاجه بحال هكا باش تشكلي البلاطو تاعك. انا كنعطيكم بزاف تاع الافكار وانتم اختاروا الافكار اللي بغيتوها والافكار اللي متيسره انكم تستعملوها. غنعاود لكم ثاني كديروا لها بحال هكا وغير هنا كتجيو ليها وهنا كديروا ليه بحال هكا. هي كتلق الزيت. نتوما شفتوا بهذا الشكل. يعني عندكم ديك البواط تاع شيرلي حتى يمكن لكم تخرجوا صافي. وما خصهم يجيو قد هاجي غنطولها شويه لان خصهم يجيو قد غناخذ الشوكولاته الابيض كما غنحط فيه هادي. بسم الله. هانتوما انا نطسها لان هاد الشوكولاته الابيض تحجر ليا البنات هكاك. علاش ما فاش كنشد هذا اليوم يعني ما عندي حتى شي اختيار وشديته هكا. غناخذ واحد الفرشيطه ما بغاش تغطي لي كامله بالشوكولا وبغيت نزيد شويه نزيد هاد الشوكولاته باش تزيد تغطي ليا. ونتلاقى معكم باذن الله. ها هما الشمعه درتها في البيض مي ما تغطات لياش كامله باينه. ودرت درت الشوكولاته في الكحل وغنزوقها بالعقيق هذا كما كتشوفوا. غنزوقها بهذا العقيق هذا غتجي زوينه. وممكن يعني باقي كنختار كنتشاور واش غندير لها دمعه في البيض ولا في الكحل والله ما عرفت. المهم هذا هو الاشكال تاعنا النهار اليوم. غنكملهم كاملين ان شاء الله وغادي نتلاقى معكم في الطبق التقديم باش تشوفوا جميع الاشكال اللي درت انا وياكم اللي كانت سهله بسيطه بلا مول السيليكون بلا والو. كنتمنى تعجبكم البنات. المهم انا نكملها دابا وغادي نتلاقى معكم ان شاء الله في طبق التقديم. البنات هما الاشكال بسته كما كتشوفوا البلاطو تاعي جا منوع مشكل يعني رائع جدا.
جدا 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 جدا. كنصح اي وحده فيكم انها تجربه، لانه فريمون كيستحق التجربه وماشي مجرد كلام، لان لا منظر ولا المذاق، واهم من داكشي ان اهم من كل شيء انه اقتصادي بمعنى الكلمه. يعني ماشي شي مكونات اللي يعني صعاب على بنادم انه يشريه. حتى داك الجليكوز اللي درت انا مع الشوكولاته الا نتوما ما توفرش عندكم يمكن لكم تخلاو عليه، لان حنا يعني هنا في مراكش كتكون واحد الحراره اللي مرتفعه بزاف هكاك، علاش كنستعملو. غنذكركم بالاشكال اللي درت. اول شكل وهو هذا الشكل اللي شديته ويعني وحفرت له واحد الحفيره صغيره من الوسط ودرت له كونفيتور. هذا الشكل الثاني كما كتشوفوا هو هذا اللي تا هو درت له يعني دورته ودرت له الشوكولات وفيرميسيل دو شوكولا. هاد الشكل الثالث شكل اللي روعه رائع، هانتوما كتشوفوا كيجي زوين يعني بزاف. والشكل الثالث هانتوما اللي على شكل باطو او شي حاجه بحال هكا. وهاد الشكل ما قبل الاخير على شكل قليل، هانتوما كيجي زوين بزاف. درت له انا هاد الخطوط هذه اللي كنت قلت لكم غندير ليها شميعه، ما يمكنش يعني درت يعني اصابع سميتهم اصابع كما كتشوفوا. درت لهم هاد الخطيطات بحال هكا. هذا هو البلاطو تاعي. كنتمنى ينال الاعجاب تاعكم، انا متاكده ماشي مجرد كلام، متاكده مليون في المية بانكم الى جربتوا غينال الرضا والاعجاب تاعكم. كالعاده ما تنساوش تعملوا لي لايك وتخليو لي التعليقات تاعكم، انتقادات تاعكم البناءه لما لا. كنشكركم بزاف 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 على حسن التتبع تاعكم. كنقول لكم كنعتذر يعني مكنشرش الفيديوهات بزاف. ما تنساوش هذا الفيديو انكم تشاركوا مع الاصحاب والاقارب تاعكم، الى عملتوا اشتراك او سبسكرايب او ابوني وانكم تفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد القناه تاعي. كنشكركم بزاف وكنشكر كاع اللي كانوا دايرين اليوم في الحلقه من الاخت تاعي ومن الام تاعي. كنشكركم بزاف. السلام عليكم.